صباح الخير. وانت على طريق الساحل هتلاقي على يمينك ناحية البحر علم ايطاليا وعلم المانيا، وعلى الشمال هتلاقي علم اليونان وعلم انجلترا جنب المتحف الحربي. اقف وانزل وخش واتفرج، دي النصب التذكارية والمقابر بتاعت جنود المحور وجنود الحلفاء. الاماكن فعلا محدش واخد باله منها، واماكن حلوة جدا وكلها حكاوي، كلها قصص. خشوا اتفرجوا، وهنخش مع بعض دلوقتي وهنحكي. فيها كنيسة وفيها جامع وفيها متحف، ده غير النصب التذكاري. بصراحة أحلى واحدة، مفيش كلام. هيكل بيعملوا هنا غالبا قداس في أكتوبر، ومن ورا البحر. دي أسامي الجنود، الضباط، الطلاينة. هنا إنيوتو اللي هي تحت دي يعني مجهول. إنيوتو إنيوتو. باولو كاتشيو دومينيوني ده الضابط الكاتب المهندس اللي صمم النصب التذكاري. اهو هنا حتى حاطين تمثاله وهو بيصممه. الراجل ده كان حارب هنا، وقعد يعني بعد الحرب ما انتهت لحد سنة 54 يحارب عشان يعملوا النصب التذكاري ده، عشان يلم كل رفات الجنود الطلاينة في مكان واحد. وبسببه تم برضو لم أشلاء الجنود الألمان وبقية جنود الجيوش الأخرى. يعني راجل قائد عظيم ما قدرش يسيب جنوده مرميين في الصحراء كده من غير ما يكون لهم مدفن يليق بتضحيتهم. يعني هنا داخل كل واحدة من دول في موجود جوه مكتوب بقايا رتبته، الرتبه ده الاسم، رتبه اسم. كل سنة في أكتوبر بيجوا بيحتفلوا مرة في كل واحدة. يعني مرة هنا، أكتوبر اللي بعديها عند الألمان، أكتوبر اللي بعديها عند الإنجليز، عشان يحتفلوا ويكرموا هؤلاء الشباب اللي ضحوا بحياتهم. كيو 33 أي النقطة هناك اهي. هيل 33 أو تبة 33 اللي هي تل عيسى. هنا كانت معركة فظيعة بين الألمان قوات المحور وقوات الحلفاء، معركة رهيبة. والحتة دي كلها كانت مدافن، وبعدين أخدوا كل البقايا والأشلاء وحطوهم هنا. بصوا بقى النصب التذكاري والمقبرة بص عليه على البحر. الطلاينة والألمان النصب التذكاري بتاعهم على البحر على طول، مع انهم هم اللي خسروا الحرب، بس خدوا احسن مكانين بصراحه. الكومنولث واليونانيين الناحيه التانيه من الطريق. ده متحف صغير جوه الحرم بتاع المقابر بتاعه الطلاينه. في الساحل هتلاقي مسجد، وبعدين النصب التذكاري بتاع الطلاينة، وجوه هنا النصب التذكاري بتاع العساكر الليبيين بأساميهم. وهنا على اليمين هنا في 14 عسكري ليبي مدفون والشاهد بتاعهم، وهنا برضو في 14 عسكري ليبي والشاهد بتاعهم. ودي أسامي بقى الجنود. بصوا، عايزكم تاخدوا بالكم من حاجة مهمة قوي. شايفين هنا تكريما لذكرى الليبيين، هتلاحظ انه اليافطة دي مختلفة عن دي، أجدد. كان مكتوب الأول الليبيين الذين ماتوا من أجل إيطاليا، وكان في وزير ليبي جه يزور ما عجبوش الكلام، فقدم طلب واعترض، وتم تغيير الرافطة لتكريما لذكرى الليبيين.
مش اللي ماتوا من اجل ايطاليا. ودي اساميهم كلهم. دي مقابر الكومنولث. طبعا المقابر دي اتعملت لذكرى 20,000 جندي، مش بس اللي توفوا في العالمين. اللي توفوا في العالمين مدفونين هنا حوالي 7,000 وكسور، بس الباقيين بقى اللي هم اتوفوا في تونس وفي العراق وفي سوريا وفي لبنان وفي السودان. ولو تلاحظوا بقى الموف ده البنفسجي دايما هتلاقيه موجود في التراب، عشان البنفسجي ده لون بيدل على النبل وعلى الكرامة وعلى السلام، فبيستخدموه كتير قوي في التراب. من الشواهد يبقى مكتوب عليها حاجات جميلة: الحياة أبدية والحب لا يموت، والشمس تغرب وفي الصباح هنتذكره. لما عبر الناحية التانية كل الأبواق عزفت من الناحية التانية. في ذكرى أخينا الحبيب الذي مات لكي نعيش في سلام. known unto God. هنا بقى ده جندي مش معروف، يعني مجهول. هتلاقيه في كل المقابر. أساميهم تحيا من أجل الجميع. استريح يا ابني العزيز في بلاد بعيدة، في قبر لن نراه. استريح في سلام. يعني ده حتى أهله مش هيقدروا حتى يجوا يزوروه عشان مدفون في بلد بعيدة جدا. اللي عمل المقبرة دي بقى المصمم هيوبرت ويردينغتون. هيوبرت ويردينغتون ده عمل مقبرة تانية في مصر الجديدة اللي هي مقبرة الكومنولث. لو تلاحظوا الورد الموف اللي محطوط ده بيتحط في المقابر عامة. اللون البنفسجي ده بيبقى عشان خاطر ده يعني لون النبل والكرامة والسلام. وهو لما جه هيوبرت ويردينغتون ده عمل المقبرة هنا، عمل بقى بدل ما يحط ورد حط صبار، نباتات الصبار علشان طبعا الحرارة. وجي عمل أسوار عالية علشان خاطر الرمال، عشان العواصف الترابية. 10 سنة بعد نهاية الحرب اجا مونتجومري هنا المنتصر، جه ورفع ستار عن الشعارات اللي انتوا شايفينها دي شعارات الدول اللي حاربت: نيوزيلندا، استراليا، انجلترا، الهند، ماليزيا. ده النصب التذكاري للجنود الهنود اللي تم حرقهم في المحرقة بعد وفاتهم طبعا حسب معتقداتهم الدينية. ولو تبصوا هنا هتلاقوا الشواهد دي كلها بصة في اتجاه، وبقية الشواهد بصة في اتجاه تاني. بقية الشواهد دي كلها بصة ناحية البحر. دول الجنود المسلمين، الشواهد بتاعتهم بصة ناحية القبلة. ده النصب التذكاري بتاع الجنود الأستراليين. كل كتب التاريخ بتشهد للجنود الأستراليين في معركة العالمين. ده النصب التذكاري بتاعهم. دي مقابر الجنود اليونانيين. طبعا يعني الجنود اليونانيين دول هربوا بعد الاحتلال الألماني وجم على مصر عن طريق كريتي أو عن طريق تركيا. وفي منهم كانوا هنا من أهل اليونانيين اللي عايشين في مصر واتطوعوا في الجيش عشان يحاربوا ألمانيا. ده النصب التذكاري لجنود الألمان اللي ماتوا في حرب العالمين.
الأرض المقام عليها هذه المعظمة مهداة من الشعب المصري، زي كل التراب التانية والنصب التذكارية التانية كلها مهداة من الشعب المصري. بصوا بقى، دي بيسموها توتنبرجن، يعني دي عاملة زي قلعة من العصور الوسطى. يعني هتلر كان بيعشق هذا النوع من المقابر اللي هي التوتنبرجن، اللي هي الأمة فوق الشخص، فلازم تبقى مقابر جماعية ومقابر فخمة. فحتى بعد انهيار النازية والهزيمة، المهندس المعماري روبرت تيشلر اللي عملها، انا مش عارف يعني من جوه كلها تحس انك انت يعني في العالم النازي. انا مش عارف ازاي بعد الحرب العالمية وهزيمة الألمان عرفوا يعملوها بالشكل ده. هي على شكل أوكتاجون يعني 8 أضلاع، 8 أضلاع على قد 8 مقاطعات للجنود الألمان اللي ماتوا من المقاطعة دي. بصوا بقى، أهم حاجة شايفين المسلة دي وتحتيها 4 صقور، والصقر بالنسبة لنا هو إيه؟ إحنا كمصريين حورس. فهنا برضو روبرت تيشلر المصمم بتاع المقبرة بيدغدغ مشاعرنا إحنا المصريين بوضعه صقر أو 4 صقور عند المسلة. حورس اللي بياخد الأموات الأخيار من إيدهم في الدنيا الآخرة. يعني رسالة جامدة جدا جدا من روبرت تيشلر. تشرشل قال قبل العالمين ما كسبناش ولا معركة، وبعد العالمين ما خسرناش ولا معركة. يعني مش متخيل انه بعد الحرب العالمية وبعد هزيمة الألمان والطلاينة عندهم مقابر جامدة كده وهم اللي خسروا الحرب، وازاي يعني بنوا المبنى ده. تحس انه حاجة نازية، يعني اتبنى في عصر النازي مش بعد هزيمة النازي. يعني شواهد كتير، جنسيات مختلفة، معتقدات دينية مختلفة، بس الحاجة الوحيدة المشتركة بينهم انهم اتدفنوا هنا في مدينة العالمين على بعد آلاف الأميال من أوطانها. وكل سنة سفراء الدول وساعات رؤساء الدول دي بتيجي هنا تحتفل بتضحيات الشباب دول. ولازم احنا كمان نفكرهم كل سنة لما ييجوا انه زي ما سابوا اولادهم مدفونين هنا سابوا لنا كمان ألغام، ولازم يشيلوا الألغام دي، عشان دي حرب لا ناقة لنا فيها ولا جمل. صباح الفخر بقواتنا المسلحة اللي تضحياتها مش أقل من التضحيات دي. وصباح الفل عليكم جميعا.